الطائر المجنح ذو الهلال هو من أنواع طيور الفردوس. سمي بالطائر المجنح ذو الهلال لأن جناحيه تظهر على شكل هلال عند فردها. تم اكتشافه في جبال أورافاق غرب غينيا الجديدة. اسمه العلمي لافينا نيدا. شكله وحركاته مميزة عن باقي الطيور. له تصوير نادر، وهو يقوم بفرد جناحيه والرقص أمام أنثى طير محاولا التودد لها.